هذا اسمه منه عندنا. هذا بقى اكو saphenous nerve ما قلناه، مهم. هذا saphenous nerve يجي من هنا يغير ال hiatus. okay، هاي من ال hiatus، هذا ال saphenous nerve. Okay، saphenous nerve، شوفوا هذا saphenous nerve، هذا السفينة nerve. حلو. Saphenous nerve. هذا فؤاد nerve، فؤاد Cheese فؤاد. Nerve. Okay. يلا. تعال، عندنا بعد شنو؟ عندنا هذه الاشياء المهمه، شنو الاشياء اللي نسويها؟ هذا ابو رسول. تعال نشوف. هذا ابو رسول. هلا ابو رسول، هذا ابو رسول هنا. بعد شنو نشوف؟ بعد عندنا هذا بعد هذا ال TB nerve. هذا النايلون TB nerve. هذا ال brain. هذا اشرح ال brain. هذا الوجه، okay. هذا الوجه متاكد؟ هاي شو شو؟ العيون، okay، هاي العيون. هذا الخشم. هذا الخشم. شنو يا هذا عمي؟ هاي السنة. شنو انت؟ هاي الحديدة، okay، هاي هاي ما okay، هذا الجام، okay. عندنا هاي ال umbilicus، okay. هذا ال umbilicus، حلو. هذا. في لا حجي، يلا وياك. لا حجي، يلا. في ما ابو رسول اخرناك، هو خلص، خلصنا خلصنا. رحم الله والديك ابو رسول، ما خلصنا، تقصر رحم الله والله. والديك. الله يحفظك. هذا عندنا ال inguinal ligament، okay. هذا superficial inguinal ring، okay. هذا عندنا ايش قلنا؟ هاي زيد. يا اخي. هاي ايش قلنا؟ هاي ال muscle شو اسمه؟ ايش ما ادري ايش. Rectus abdominis. Rectus abdominis. Okay، rectus. هاي هذا دن الصغار شو يسموه؟ Tendinous intersections. Intersections. Okay، tendinous intersections، okay. فات تعال يلا معنا. زين، هاي شو اسمها العضله؟ هاي deltoid، الله عرفت. لك شنو انت؟ زين، هاي شنو؟ هاي subscapularis. هاي teres major. هاي teres اي. إيه، زين. فوق. هاي شنو هاي؟ وين؟ هاي latissimus dorsi. Latissimus dorsi. اوه بطل، زين. شنو بطل؟ زين، عندنا هاي شنو هاي؟ Transversalis، لا هاي وقف لحظه. موجوده على ال infraspinous fossa، شو اسمها؟ Glute. Infra. Infraspinatus. هاي ال trapezius، okay، غطي الوضعيه كلها. هذا ال posterior head of the deltoid، هذا ال middle head، هذاك ال anterior head، okay. هذا ال axillary nerve، he's supplying the هاي ال muscle deltoid. شنو المقصود منها؟ ها؟ هاي ال muscle ما عندك هنا؟ يعني هاي شوف، هذا triceps، triceps. هذا عندنا ال head of the triceps، هذا head، وهذا عندنا، okay، نشوف شنو الاشياء اللي عندنا. Nerve، هذا شنو nerve محمد؟ هذا طابين المصلحه. ال radial، اتوقع ال radial nerve، radial nerve، okay، ال radial nerve. يمشي بال radial groove. Radial nerve يروح بال radial groove، يروح يدخل يكون anterior to the lateral epicondyle. زين، هذا شنو هذا؟ هناك شنو؟ Okay. هذا بصف ال eye. يلا، هذا. لا، بصفه. ولك هذا بالبيت هذا شو هاي تريد؟ هاي الحواجب، okay. هاي اكو عندنا يسموها، ما ادري شو يسموها.